عايزة تتجوزي واحد شكله ايه؟ عامل ازاي؟ شكله تبي حلو. ماشي، ما حلو ده بتاعت ربنا بقى، هو اذا حبيتيه مش هتشوفي حاجة غير انك بتحبيه. طبعا. فربنا بيحط الحب ده علشان بعد شوية تخن، اصلاع، او الست بقللت، الحب بيعدي البلاوي السودا دي، مش كده؟ مش هتشوفي. لكن انت عايزة اخلاقه شكلها ايه؟ عايزة اعمل ازاي يعني؟ يعني طبعا عايزاه تبي محترم، حد كويس يخاف عليكي يعني. طيب، وحنين. مهم جدا، مش اناني. مهم جدا. وعايزه تخلفي ان شاء الله؟ عايزه يعني، مش هتقولي مثلا لا بلاش عشان جسمي، او مثلا هتاجلي ده وقت طويل او كده؟ في ناس بتعمل كده، في ناس في ناس بتعمل كده، بس هنشوف ان شاء الله. انتي طيبه قوي وقدريه جدا يعني، سايبه كل حاجه كده لربنا للقبول اللي ربنا حاطه في وشك. جميله يعني.